بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بين أيدينا في هذا اللقاء المبارك سورة القلم، تلك السورة العظيمة التي كانت من أوائل ما نزل على نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام في مكة. وكانت هذه السورة قد نزلت على نبينا الكريم وهو يعيش أجواء من الاضطهاد والتعذيب النفسي والمعنوي، والذي بلغ كذلك حدا جسديا مع بعض أصحابه عليه الصلاة والسلام حين بدأ بالدعوة في مكة. وإن كانت تلك الدعوة قد بدأت أول ما بدأت سرية وليست جهرية، وسورة القلم كانت في تلك المرحلة على أكثر الأقوال من أقوال المفسرين والعلماء. محور السورة العظيمة وهي سورة مكية الحديث عن شخص ومكانة نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، ومكانة تلك الشخصية في الدعوة وفي الرسالة عبر الأزمنة المختلفة إلى أن تقوم الساعة، وهي في ثنايا عرضها لشخصه الكريم عليه الصلاة والسلام. لا تركز أو تقف كثيرا على تلك السمات فقط المخصوصة بشخصه عليه الصلاة والسلام، قدر ما تركز كعادة القرآن العظيم على كيفية تعامله مع الدعوة الإسلامية ومع الأطراف والتحديات التي يمكن أن تواجه واجهت نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، وتواجه كل الدعاة إلى القيم والمثل والمبادئ عبر الأزمنة المختلفة. يلفت للنظر في هذه السورة أشياء كثيرة، واحدة منها ذلك الاسم الذي تحمله. وذكرنا فيما ذكرنا في مرات سابقة ونحن نتدبر في سور القرآن أن أول كلمة يخاطب القرآن بها البشرية اقرأ. وتأتي هذه السورة التي هي من أوائل السور ليكون عنوان ومسمى هذه السورة القلم، ويقسم الله سبحانه وتعالى فيها بالقلم الذي هو أداة البيان، أداة التعبير، أداة الكتابة في مجتمع أول. هذا المجتمع الأول وهو مجتمع التنزيل، مجتمع نستطيع أن نطلق عليه بدائي من حيث استعمال أدوات الكتابة ووسائل البيان المختلفة. الكتابة ما كانت معهودة في ذلك الزمن، فلماذا وكيف تأتي أول آية في كتاب الله بقوله عز وجل اقرأ، وتأتي هذه السورة التي جاءت في مراحل تاريخية مبكرة بتحمل أداة الكتابة واسم أداة الكتابة القلم. هذا فيه دلالات كثيرة. واحدة من تلك الدلالات أن رسالة القرآن جاءت لتفعل فعلها في نقلة نوعية في الإنسان والمجتمع، من مجتمع ومن فرد لا يعتني بفعل القراءة لكي تخاطبه. أول ما تخاطب فتقول له اقرأ، ما قالت له اشهد أن لا إله إلا الله، ولا قالت له اكتب، ولا قالت له اعبد، ولا قالت له صلي، قالت اقرأ. لأنك إذا أنت انفعلت بفعل القراءة الأولى، قراءة للكون، قراءة للطبيعة، وهذا المعني بالقراءة في قوله عز وجل اقرأ باسم ربك الذي خلق، إلى أشكال القراءة المختلفة التي منها قراءة هذا الكتاب العظيم. هذه الأمة إذا أرادت أن فعلا تقوم بواجبها ودورها نحو القرآن لابد أن تقرأ وتكتب، وليس كما هو معهود أو مشهور أو متداول على بعض الألسنة من باب التفاخر نحن أمة أمية لا تقرأ ولا تكتب ولا تحسب ولا كذا. القرآن يخاطب الأمة والبشرية بإقرأ
وبهذه السورة التي فيها أداة الكتابة. وسيأتي الكلام عن الكتب وعن الدراسة كذلك في سورة القلم. ولنا أن نتساءل، هي سورة تتكلم عن شخص نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام من حيث الدور الذي ينبغي أن يقوم به في دعوة البشرية، وبعد ذلك يسير على خطاه كل الدعاة، كل الناس الذين يريدون أن يصلحون في الأرض ولا يفسدون، ويقيمون أمر الله ولا يبتغون بغير ذلك الأمر سبيلا. طيب ما العلاقة بين القلم نون والقلم وما يسطرون والحديث عن شخص النبي الكريم عليه الصلاة والسلام والمواصفات التي ينبغي أن تكون في الداعية وطريقة التعامل مع الأحداث والتحديات؟ واحدة من تلك الدلالات أن هذه الرسالة، وأي رسالة في الإصلاح، لا تبلغ مداها إلا من خلال القراءة والكتابة. وبالتالي كلما ازداد الأفراد والمجتمعات قراءة وكتابة وتعلما ودراسة، لأنه سيأتي ذكر الدراسة أيضا في سورة القلم، كلما ازداد هؤلاء سعيا في سبيل نشر هذه الدعوة العظيمة. ثانيا، أن شخص النبي الكريم عليه الصلاة والسلام وتلك الصفات والشمائل العظيمة التي جمعها القرآن في سورة القلم بقوله وإنك لعلى خلق عظيم، أعظم وسيلة من وسائل نشرها ستكون القلم. ولكن يا ترى أي قلم يعنيه القرآن؟ القرآن في سورة القلم يحدثنا ليس فقط عن القلم الذي هو أداة الكتابة، لا، يحدثنا كما هي عادة القرآن عن المقاصد التي لأجلها أنت وأنا نستعمل القلم. ولذلك القرآن في سورة القلم أول ما بدأ بذكر صفاته عليه الصلاة والسلام قال وإنك لعلى خلق عظيم. ومن هنا يفهم المتدبر في كتاب الله أن أداة الكتابة التي هي القلم إذا استعملت لابد أن تزيدني وتزيدك رقيا وسموا في الجانب الأخلاقي. بمعنى آخر، ما أنت تكسبه وتحصله من علم عن طريق الكتابة والقلم والقراءة وما شابه لا بد أن يكون له أثر في رقيك الأخلاقي، في سموك الأخلاقي. ولذلك إنما الأمم الأخلاق، الأمم هي الأخلاق، ورقي الأمم هو برقي أخلاقها. وهنا القرآن العظيم في تلك المرحلة المبكرة يعطينا رسالة عظيمة، أن العلم الحقيقي الذي يستحق أن يسمى علما ويقسم الله بأداة الكتابة والبيان فيه هو ذاك العلم الذي يسهم في ترقي أبنائه وحملته في الجانب الخلقي. هذا جانب عظيم جدا. الآن في زماننا هذا الزمن خلال السنوات الأخيرة بدأ الاهتمام بتعليم القيم الأخلاقية ليس على مستوى العالم الإسلامي أو العربي قدر ما هو على المستوى العالم، بل أصبح تعليم القيم من المتطلبات الدراسية للأطفال حتى في المراحل المبكرة، من الروضة ومن المراحل الأولى من التعليم والابتدائي إلى أن تصل إلى مرحلة الجامعة، إلى أن تدخل إلى حتى ريادات الأعمال المختلفة. تعليم القيم أصبح هماً عالمياً، ولنا أن نتساءل إذا كان تعليم القيم أصبح هماً عالمياً على مستوى العالم بأكمله، كيف يكون ونحن نخاطب بهذا القرآن منذ مئات السنوات ونحفظه ونقرأه ونتلوه وهو يخاطبنا بالعلاقة بين الإيمان والقلم والبيان والكتابة والسمو الأخلاقي؟ إذن سورة القلم العظيمة منذ بداياتها
تفتح لنا أبواب البيان المرتبط بالسمو الأخلاقي. وكأن القرآن يريد أن يوصل لنا رسالة منذ البداية، أن هذا القلم الذي أنا وأنتم نمسك به لا بد أن يكون قلما على خلق رفيع يعكس الأخلاقيات التي يحملها من يحمل هذا القلم. قلم أداة شريفة ليس كأي الأدوات. إذن القلم هو أداة، قد يكتب خيرا وقد يكتب شرا، وقد يكتب سما وقد يكتب دواء وشفاء وبلسما. أنت الإنسان الذي تمسك بذلك القلم. قال نون والقلم وما يسطرون. ما تسطره أنت بالقلم هو الذي يجعل له قيمة، وهو نقطة التحول في حياتك وحياة البشرية. إنسان أحيانا، ونحن نعرف وهذا مشاهد في العالم، أن الإنسان ليس بالضرورة أن يكون كاتبا معروفا أو يشار إليه بالبنان حتى يسمى كاتب. كلنا كتب وكتاب. نحن اليوم كلنا نكتب. أنا وأنت قد نكتب حتى ولو رسالة ترسل عبر وسائل التواصل الاجتماعي. ما تكتبه وما تدونه تذكر وأنت تستخدم هذه الأداة مهما تغير شكلها نتيجة للتغيرات التقنية والتكنولوجية، وأصبحت بشكل معين أو أصبحت بدون حبر أو أصبحت لها شكل معين أو قديما أو حديثا، هذا لا يهم. الذي يهم ما تسطره بها، ما تكتبه بها. هل هو يسهم في رفعة خلقك ورفعة أخلاق غيرك أم شيء آخر؟ ولذلك منذ البدايات سورة القلم قال أقسم الله عز وجل بالقلم، قال نون والقلم وما يسطرون. إذن ما يسطرون لها دلالات، والقلم لها دلالات كثيرة. فما أنت تكتبه عليك أن تنتبه إليه. ليس كل شيء يكتب ويكون له قيمة، عليك أن يكون هناك كذلك، خاصة في الزمن الذي نعيش فيه، وعيا وهما حقيقيا فيما أنت تكتب، لأن ما تكتبه ولو كان كلمة واحدة هو مسؤولية ملقاة على عاتقك، له علاقة بالخلق الإنساني. ثم بدأت الآيات العظيمة التي ذكرنا أنها تدور حول تلك الرسالة العظيمة، حتى حين تحدثنا عن شخص نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. كعادة القرآن لا يقف عند عملية رفع الأشخاص لأشخاصهم لأجل شخوصهم ولا لأجل صفات شخصية فيهم ولو كانوا أنبياء كنبينا عليه الصلاة والسلام، قدر ما يكون التركيز في كتاب الله على تلك الصفات المتعلقة بالرسالة العظيمة، ولتعطي رسالة أخرى، أنك أنت وأنا حين تؤمن وتشهد أن لا إله إلا الله كن على قدر تلك الشهادة، كن بمستوى هذه الشهادة. قال ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وذكرنا فيما ذكرنا في سور أخرى كذلك أن من أعظم الاختبارات التي يتعرض إليها الأنبياء وتعرضوا وكذلك المجددون والمصلحون أن يتهموا في صفات هم أبعد ما يكونون عنها. والعالم يشهد قديما في وقت زمانه عليه الصلاة والسلام وإلى أن تقوم الساعة أن هذا النبي الكريم سيد العقلاء. فكيف القرآن ينقل لنا فيقول ما أنت بنعمة ربك بمجنون؟ هم عرفوه صادقا أمينا عاقلا يحتكمون إليه فيما يعرض لهم من مشاكل، والتاريخ حفظ هذا كله. لماذا اتهموه بالجنون؟ اتهموه بالجنون حالة تبليغه هذه الرسالة، يعني لمجرد أن نزل عليه القرآن أصبح في نظرهم متهما بالجنون. فتبدو لأول وهلة هذه الرسالة العظيمة وهي رسالة القرآن وكأنها جاءت بشيء
ليس بذاك الخير لشخص نبينا الكريم. الإنسان حين يتهم بالجنون هذا خير ولا شر؟ إنسان حين يتهم بتهمة هو بريء منها هذا في ظاهره شر. والقرآن يعطيني انطباعا آخرا يقول: ما أنت بنعمة ربك بمجنون. هذه ليست نقمة عليك، هذه نعمة. وكأن اتهام النبي صلى الله عليه وآله وسلم مما هو منه بريء بالجنون، هذا الاتهام يصب زيادة فزيادة فيما أنعم الله به عليه. كيف يكون ذلك؟ أولا، منذ أن قالها قريش أنه مجنون واتهموه عليه الصلاة والسلام بالجنون، العجيب حين نقرأ ما كتبه عنه أعداؤه، لما نقرأ ما كتبه الأعداء قبل ما كتبه من يحبه عليه الصلاة والسلام، سنجد أن ما كتبوه وما أحد فيهم اتهمه عليه الصلاة والسلام بصفة الجنون، حاشاه عليه الصلاة والسلام. شيء عجيب، حتى الأعداء ما اتهموه بالجنون بعد قريش إلا قريش. فيا ترى قريش التي عرفته صغيرا رضيعا بينهم، التي ربته وتربى على أعينهم وبين ظهرانيهم، لماذا افترت عليه هذا الافتراء؟ ولماذا سمح لها الله سبحانه وتعالى أن تفعل ما فعلت؟ أولا، هي فعلت ما فعلت ليس من باب سماح الله. الله سبحانه وتعالى لا يرضى لا الكفر ولا الافتراء ولا الكذب ولا الشرك لعباده، وهذا محض افتراء وكذب. إذن ما الذي حدث؟ الذي حدث القرآن في سورة القلم منذ أول الآيات يبين لي أنك حين تتصدى لقضية الإصلاح والتجديد تفهم وتستوعب أنك ممكن أن تتهم بأي شيء. ممكن أن تكون سيد العقلاء وتتهم بأنك مجنون كما حدث مع نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. فكن جاهزا مستعدا مدركا أن من يعارضك سيسلك معك كل الأسلحة، والأسلحة غير الشريفة والوسائل غير الشريفة. ونحن في زماننا وفي واقعنا، الواقع يشهد كثير ممن يتصدون للإصلاح بين الناس ولعملية الإصلاح في واقعهم أو مجتمعهم يتهموا بأشياء مختلفة، حتى يتهموا في أحوالهم الشخصية، حتى يتهموا في أحوالهم الأسرية، وقد يتهموا في أعراضهم، وقد يتهموا حتى في شرفهم ومما هم منه براء. ونحن لسنا ببعيد من تدبرنا لسورة مريم العفيفة الطاهرة التي كانت مثالا لنساء العالمين، اتهمت في أي شيء، في أكثر شيء هي أشد ما تكون منه براءة وعنه بعدا. سنة من السنن الماضية في الخلق والكون. طيب السؤال يبقى مطروح، لماذا التهمة شديدة ومؤلمة ومزعجة؟ لأن الإنسان بريء منها لمن يتهم منها، وهذا ما نقوله نحن في حياتنا. كيف يتهموني بشيء أنا ليس فيه؟ لا تتضايق، لا تنزعج. إذا لماذا يحصل لي؟ القرآن يعطينا الإجابة في ثنايا تدبرنا لسورة القلم، حتى يسقط من عينك وتسقط من عينك ومن نفسك ما يقوله الناس عنك ثناء مدحا أو ذما، حتى لا يعد لكلام الناس عنك تلك القيمة التي لا ينبغي أن تكون، حتى تفهم وتدرك معنى أن يتكلم الناس عنك بالمدح والثناء أو يتكلموا بشيء آخر. فإذا أدركت هذه الحقيقة سقطت الشخوص البشرية عنك وسقط اهتمامك بما يقولون، وما عدت أنت كشخص تهتم إلا بما يقوله وما يعرفه الله سبحانه ويعلمه منك وعنك. تدبروا معي كيف يربي الخالق سبحانه وتعالى عباده المصلحين ويزرع فيهم الإخلاص. الإخلاص ليس بالعملة البسيطة،
إخلاص عملة نادرة يربى عليها الإنسان. كيف تربى عليها وأنت ليل نهار تسمع آيات المدح والثناء عنه وعليك؟ كيف؟ سيكبر في نفسك ما يقوله الآخرون، ولكن حين يقل ذلك في نفسك وتتضاءل قيمته في حياتك الأمر يتغير. فمنذ اللحظات الأولى وبدايات الرسالة المحمدية ورسالة القرآن العظيم، نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام أسقط من نفسه وذاته الشريفة ما يقوله وما تقوله قريش عنه، وقد قالوا فيه ما قالوا، والقرآن سطر كل ما قالوا وحفظ كل ما قالوا وجعله قرآنا يتلى إلى يوم القيامة. قالوا عنه كاهن سطره، قالوا أساطير الأولين سطره، قالوا مجنون سطره وقاله، قالوا ساحر سطره في الكتاب، كل شيء سطره لأجل هذه الغاية العظيمة وليس لأجل أشياء أخرى. وكذلك ليعطي رسالة واضحة لكل المصلحين عبر الأزمنة: أنت تهتم بما يقال عنك ولا ما يعرفه الله عنك؟ هذه إجابة للسؤال. أنت بماذا تهتم؟ نقطة مهمة وقضية جوهرية. قال: وإن لك لأجرا غير ممنون، بشارة لنبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. لماذا هذه البشارة منذ البدايات؟ قال: ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون. ما من عبد وما من إنسان يقترب من هذه الرسالة العظيمة رسالة القرآن إلا وكان له من الأجر غير الممنون. غير ممنون ما كان. ناس تتفاوت في الأجور، ولكن هذا القرآن الكتاب العظيم المبارك لا يمكن لعبد من عباد الله قل شأنه أو ارتفع بين الخلق والناس، لا يمكن له أن يقترب من القرآن فلا يكون له حظ من الأجر غير الممنون بكل أشكاله وصوره التي تركها القرآن مفتوحة هنا. هل هي مختصة بالآخرة؟ أبداً، في الدنيا، في كل شيء في حياتك. فإذا اترك عنك ما يقوله الناس. كلما اقتربت من القرآن وحملت هم القرآن في قلبك وصدرك وحياتك، ورفعت راية القرآن ورسالة القرآن ليس كشعار ولكن كسلوك ومنهج حياة وعمل وتطبيق ودعوة وإصلاح، ستجد أن لك أجرا غير ممنون لا يدانيك فيه إلا من كان خيرا منك في ذلك المضمار وليس شيء آخر. قال: وإنك لعلى خلق عظيم. وأيما شهادة. وتدبروا معي في المقابلة في سورة القلم. قالوا عنه مجنون، وسيقولون عنه في سورة القلم في الأواخر، وسيقولون عنه ما يقول، والقرآن يقول: وإنك لعلى خلق عظيم. أيهما أرفع شأنا؟ أيهما أعظم شهادة؟ أي شهادة؟ شهادة بشر لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، وإن تذكرك اليوم ينساك غدا، وإن قال عنك خيرا اليوم قد يقول عنك شيئا آخر غدا. ولا شهادة رب العالمين رب العزة سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. موقع هذه الآية العظيمة والشهادة العظيمة من رب العزة سبحانه لنبيه الكريم العظيم تعطينا أي شيء: مكانة الخلق في الإسلام، مكانة الخلق في القرآن. لا شيء يرفع رسالة القرآن كالأخلاق، ولا يمكن أن تصل دعوتك إلى أحد إلا بقدر ما يكون لك من حظ ونصيب في الأخلاق. وإنك لعلى خلق عظيم. أنت صاحب الخلق العظيم التي شهد بأخلاقك وسموها ورقيها وعظمتها الرب سبحانه وتعالى عليه الصلاة والسلام. شيء آخر من الدلالات في هذه السورة: أنت إذا كنت تحب النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم حق المحبة، اعتني بأخلاقياتك، اعتني بسلوكياتك. ما من شيء كثر مدح النبي عليه الصلاة والسلام عليه وفيه كالخلق.
أعظم الناس خلقا. لابد أن يكون لك نصيب من الخلق العظيم، من الخلق الحسن بكل الشمائل العظيمة التي ستأتي بعد قليل، بعضها في سورة القلم وبعضها مبثوثا في كتاب الله عز وجل. رقي، أخلاق، كرم، تسامح، إيثار، عفو، صفح، مغفرة، نسيان لأخطاء الآخرين وما يقول. ولا قريش العمر كله كانت تقول عنه ما قالت. فكيف كان فعله عليه الصلاة والسلام حين التقى بهم بعد سنوات في فتح مكة؟ عاتبهم، قال لهم لما قلتم عني، قال لهم لما فعلتم ما فعلتم، قال لهم لما أخرجتموني. لا تثريب عليكم، أنتم الطلقاء، ذهبوا. بقطع النظر عن مدى صحة هاي المقولة، لكن هذا الذي حدث هو الذي يشهد به التاريخ. هذا الخلق العظيم، الخلق الذي يجعل الإنسان يترفع عن دناءة الانتقام من أحد، لأن الانتقام فيه دناءة لا تليق بالمؤمن الذي يرفع رسالة القرآن العظيم. نحن في مرات كثيرة في تدبر القرآن قلنا بعض الأشخاص يريد أن يرد الكلمة ب10، هذه لا تتوافق مع من يرفع راية القرآن. تدبروا كيف القرآن يربي بالكلمة. أنت إذا تريد فعلا أن تربي نفسك ويكون لك حظ ومتابعة واقتداء بالنبي الكريم عليه الصلاة والسلام، إياك أن تكون من هؤلاء. الكلمة لا ترد الكلمة ترد بأحسن منها، وكأنها تحية، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ليس لأنه يستحق ذلك، ولكن أنت قررت أن يكون لك شرف أن ترفع راية القرآن ورسالة القرآن. قال فستبصر ويبصرون. فستبصر ويبصرون بأي شيء؟ قال فستبصر ويبصرون بكل المستقبل الذي ستحمله هذه الرسالة العظيمة. القرآن في هذا الموضع من السورة يعطينا شيء من البشارة، ليس فقط لرسالة القرآن العظيمة ولا بشارة خاصة بنبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، ولكن لكل المؤمنين والمجددين والمصلحين، وهي خاصة به في هذا الموضع. فستبصر ويبصرون، ما هي العاقبة؟ ما هي المآلات؟ اليوم يقولون عنك أنك مجنون، واليوم يقولون عنك أنك ساحر وكاهن وكذا. فستبصر ويبصرون ماذا سيكون هذا الدين وكيف سيكون هذا الدين. ولو أن أحدا من قريش، وهذا من ضرب الخيال، المغيرة ولا غيرهم قرأ جزءا مما يكتب عن نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام بالأقلام التي كتبت بكل لغات الأرض، لفهم جزءا من هذه الآية. فستبصر ويبصرون، سترى وهم أيضا سيرون. أي شيء رفعت هذه الرسالة العظيمة يظهره على الدين كله. الحق يظهر، القرآن يرتفع، بشارة لكل المؤمنين. الحق سيرتفع، ورسالة القرآن ما جاءت لأجل أن يخفت صوتها أبدا. رسالة القرآن جاءت لأجل أن يعلو ويرتفع صوتها، ولذلك لابد أن يكون لك حظ منها، حظ من تلك الرفعة في الصوت وفي إعلاء كلمة القرآن ورسالة القرآن. قال بأيكم المفتون؟ تحدي، من الذي فتن هنا؟ أنت ولا قريش؟ أيهم المفتون؟ من الذي افتتن بهذه الرسالة؟ من الذي ابتلي بهذه الرسالة؟ بأيكم المفتون؟ بعض الناس، وذكرنا هذا في مرات سابقة، حين يقترب من القرآن أو يقترب من معنى الالتزام الحقيقي بالدين، يصلي أكثر، يحفظ قرآن أكثر، يقرأ سورة البقرة أكثر، فإذا به يعرض له ابتلاء. ما هو ذاك الابتلاء؟ أنه الله سبحانه وتعالى يبتلي أو يختبر في نفسه، في صحته، في فقد عزيز عليه، فيبدأ هنا الشيطان يدخل على الساحة
التزمت، اقتربت، انظر ماذا حدث فيك. قريش كانت تعير نبينا عليه الصلاة والسلام فتقول له: يا محمد، قد كنت بيننا قبل هذا القرآن وتلك الرسالة مرضيا، مرفوع الرأس، رفيع الشأن والمكانة، محظيا عندنا. وهي عبارة قالها قبلهم بعض من كان يعارض الأنبياء: يا صالح قد كنت فينا مرجوا. قبل ما تجي هذه الدعوة والتوحيد والكلام هذا كله كانت لك مكانة سامية فيما بيننا. ما الذي غيرك وجعلك تأتي لهذا القرآن فتنخفض مكانتك بيننا وتفقد رفعتك بيننا وتفقد تلك الحظوة التي كانت لك بيننا؟ قريش كانت تقول لنبينا الكريم عليه الصلاة والسلام هذا. وكذلك كل من يتعرض لموضوع الإصلاح. لماذا تأتي بالكلام على نفسك؟ لماذا تأتي بأوجاع الرأس والمشاكل على نفسك؟ خليك ساكت أحسن، خليك محافظ على مكانتك في المجتمع ومنزلتك، لأنك حين تنتقد انتقاد بناء وتريد أن تصحح وتريد أن تعدل وتريد أن تبني، سينزعج منك من ينزعج، وستفقد حظوتك عندهم، وستفقد محبتهم لك. ولكن القرآن وبدايات سورة القلم يعطي كل هؤلاء الذين يحملون هم القرآن والإصلاح: لا عليك، أنت ما جئت لتطلب حظوة عند البشر حتى تجري وتركض وراءها، ولا جئت لأجل أن يقال عنك هذا وذاك. أنت جئت تحمل رسالة، فلا يهمك قضية الحظوة والمكانة والمنزلة والرفعة إلى آخره. ونحن أنا وأنتم لو نتساءل فيما بيننا: ما الذي يقف حائلا بيننا وبين النصح في كثير من الأحيان؟ لماذا لا نتجرأ على نصح غيرنا ولو كانوا أقارب أو أهل؟ لماذا؟ ما الذي يحول بيننا وبين النصح؟ الخوف، الخشية. خشية من أي شيء؟ أن أفقد مكانتي عند فلانة، أن أفقد محبة فلانة إلي، أن تنزعج مني فلان، أن تنزع. وماذا؟ هل ما تضحي به وهذه الرسالة العظيمة لأجل أن لا ينزعج منك أحد؟ هل أنت جئت لهذه الحياة وعلى هذه الأرض لأجل أن ترضي جميع الناس والأطياف ولا تفكر فيما يرضي الله؟ هو لو نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام فكر بهذا المنطق، منطق قريش، أكان جهر بالدعوة؟ أكان امتثل للأمر الإلهي فاصدع بما تؤمر؟ أبدا أبدا ما كان فعل ذلك. ولكنه ما جاء يطلب رضا بشر ولا ثناء الناس ولا المدح، جاء فقط يطلب رضا الله سبحانه. قال: بأيكم المفتون؟ إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. أهم شيء في حياتي وحياتك أن يعلم الله سبحانه وتعالى، وهو العليم بخفايا الأمور وما في الصدور، أن يعلم مكانة الهداية في قلبك، أن يشهد لك بالهداية. أما الآخرين وما يقول الآخرون عنك من المهتدين من الضالين، هذا لا يهمك. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. طيب، فماذا تفعل؟ قال: فلا تطع المكذبين. موقف الإنسان أول ما يسمعه يتساءل: طيب هو لا زال في موقف ضعف وقريش غالبة عليه، أول أمر يأتي إله يقول له فلا تطع المكذبين. طيب طعهم بالتدريج شوي شوي، أو خذهم كما يقال على قدر عقولهم، أو بهدوء، أو لا تعارضهم بشكل مباشر، شوي شوي. قال: فلا تطع المكذبين. قضية مصيرية، الحق لا يقبل تنازلات، الحق ما فيه رمادي، ما في مساحة رمادية. هو يحق
يا باطل. هو ما في شيء في الدنيا اسمه نص حق، ولا في شيء اسمه ربع حق، في حق وفي باطل. عند هذه المنطقة الحساسة في الدعوة وفي الرسالة هناك حق وباطل، ما في منطقة في الوسط. فلا تحاول أن تمسك العصا من الوسط، لأنك ستضيع وستفقد كل شيء. مبدأ عظيم من مبادئ التعامل مع رسالة القرآن: فلا تطع المكذبين. لماذا اختار لفظة المكذبين ووصفهم بالمكذبين؟ هؤلاء، والنموذج الذي قدمه القرآن في سورة القلم نموذج قريش، كذبوا بدعوتك. إياك أن تتخيل أنهم سيأتي زمان عليهم ويصدقون بدعوتك، أبدا. فلا تطعهم، ولا تقدم تنازلات، ولا تتعب نفسك، ولا تجري وراهم، ولا تحاول أن ترضيهم، لأنك ستفقد كل شيء. هؤلاء يكذبون برسالتك. يعني بعض الناس في زماننا وفي واقعنا يجري وراء هذا ويجري وراء ذاك، ويقول كلمة من هنا وكلمة من هناك، وأصبحنا نعيش في زمن حتى آيات القرآن العظيم ينتقى منها ويختار. فلما تأتي على الآيات التي فيها جهاد على سبيل المثال، طيب خليها بعد سنة، طيب خليها بعد سنتين. وحين نأتي على الآيات التي يقول الله سبحانه وتعالى وهو القائل في هذه وتلك: وجادلهم بالتي هي أحسن، ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، ويتكلم القرآن العظيم عن كل هذا، تراهم يستشهدون بالقرآن. قال الله تعالى في كتابه الحكيم: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن. القرآن يشهد عليك، القرآن يؤخذ كله، لا يؤخذ أجزاء مفرقة. قال: الذين جعلوا القرآن عظيم. ولذلك القرآن في آيات أخرى قال: فوربك لنسألنهم عن كل شيء أجمعين، عما كانوا يقولون وعما كانوا يعملون. فلما أنت تقدم التنازل وتقول الحمد لله، خليه ده يستشهد بآية من القرآن أحسن مما لا يستشهد، ليس هذا، وليس هكذا منطق القرآن، وليس هكذا يفعل برسالة القرآن العظيم. لا، قال: فلا تطع المكذبين، لأن من كذب ببعض آيات الكتاب ولا تروق لمزاجه العام لأي سبب، لحاجة في نفسه، إياك أن تصدق أنه يصدق ببعض الآيات. هو لا يصدق بها، لا يصدق برسالتها، هو فقط ينتقي ما يروق له هو ويحقق مزاجه ومصالحه الآنية المادية، ويخضع القرآن العظيم الذي هو كلام الله لمنطق المصلحة التي لا ينبغي أن يخضع لها كلام الله. فكلام الله لا يخضع له شيء، وكل شيء يخضع له. قال: ودوا لو تدهن فيدهنون. وتدبروا في اللفظة، القرآن دقيق في ألفاظه. تدهن، الدهن، حتى نحن حتى في اللغة نقول يدهن. لماذا تدهن؟ ولماذا تستعمل الدهن؟ لأجل أن تلين الشيء، لأجل أن يجري الشيء. حتى الأشياء التي لا تسير بسهولة، حتى السيارة أو الناقلات أو المركبات لها دهن خاص بها، فأنت حين تضع الدهن تسير تلك الآلات بيسر وسهولة. قال: ودوا لو تدهن فيدهنون. كشف له ألاعيبهم. هؤلاء القوم، والكلام ليس فقط لنبينا الكريم كما ذكرنا، كل من يقف مع هذه الرسالة وضد الرسالة، رسالة القرآن عبر التاريخ وعبر الزمن. القرآن متجاوز لكل الأزمنة. ودوا، يتمنوا، لو تدهن فيدهنون. شوي يتنازل وسيتنازلون. داهن، ونحن القرآن استعمل لفظة ودوا لو تدهنوا فيدهنون.
ونحن ذكرنا في مرات أخرى من المصطلحات الحديثة. خليك دبلوماسي بمعنى أي شيء، بهذا المعنى الذي يستعمله القرآن. القرآن يقول تدهن فيدهنون، مداهنة، ملاينة. طيب ما القرآن العظيم غريب، يعني القرآن العظيم هو الذي يأمر باللين والرفق، أليس كذلك؟ القرآن العظيم هو الذي امتدح نبينا الكريم في موضع آخر عليه الصلاة والسلام، وقال له وخاطبه: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. ونبينا عليه الصلاة والسلام من أعظم أخلاقه وصفاته أنه لين الجانب، أنه عنده صفة الرفق. الرفق ليس فقط بالإنسان، حتى بالحيوان والطير وكل شيء. لماذا القرآن ما يقبل منا المداهنة هنا؟ قضية مختلفة. المداهنة لما تكون في قضية مصيرية كقضية الحق والقرآن، هذه ليست لينا، هذه ليست رفقا، لأن بعض الناس يستخدمون الشيء في غير موضعه، فيقول لك رب العالمين يحب اللين، خليك لين هين سهل سمح. سهل لين سمح صح، ولكن ليس في الحق، وليس في التنازل عن الحق، في الحق لا. ولذلك مما روي وثبت عن نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام أنه ما كان يغضب لنفسه ولا يثأر لنفسه أبدا. ولما انفعلت حتى بعد ذلك بسنوات وأعوام بعض القبائل اليهودية بني النضير وغيرهم ما فعلوا، وحاولوا أن يغتالوه ويقتلوه صلى الله عليه وآله وسلم، هو عفى عمن عفى منهم. القضية متعلقة بشخص، ولكن لما تأتي القضية إلى قضية مصيرية متعلقة بالدين والقرآن ما يتنازل. ولذلك ما كان يغضب لنفسه صلى الله عليه وآله وسلم إذا حد تكلم فيه مثل ما تكلمت قريش لما قالوا مجنون وكاهن وساحر وكل شيء. ولكن ما الذي يغضبه؟ يغضبه لما تنتهك حرمة من حرمات الله أو حد من حدود الله، يغضب، ولا شيء يوقف غضبه عليه الصلاة والسلام. الحق. هو لماذا يحب الحق كثيرا؟ هذه من أعظم صفاته عليه الصلاة والسلام. وأنا وأنت بقدر ما أنت تحب الحق وتدافع عنه، بقدر ما ربي سبحانه وتعالى يعلي شأنك ويرفع من قدرك في نظر كل الناس، من يحبك ومن يكرهك، من أنت تسعى وراء رضاه أو تفكر في رضاه، أو من لا تسعى في رضاه. أنت تحب تدافع عن الحق. ولذلك من أراد أن يرفع شأنه، من أراد أن يرفع له شأن في الدنيا والآخرة ويكون له ذكر، فليتخذ من الحق صاحبا ومن الباطل عدوا ومن الصدق قائدا ومن الكذب عدوا. هذا الطريق. قال ودوا لو تدهنوا فيدهنون. كشف. هؤلاء يريدون المداهنة وهو لا يداهن، وقد فعلوا، والقرآن يشهد والتاريخ يشهد والسيرة تشهد. ليس هذا فقط، ثم بدأت الآيات العظيمة بسرد مواصفات لأولئك الذين يعارضون رسالة الحق عبر التاريخ. قال ولا تطع كل حلاف مهين، وبدأ بالصفات الرذيلة القبيحة التي تكرهها النفوس، وآخر شيء سيأتي بالصفات التي تعجب بعض النفوس وأحيانا تمتزج عليه الأشياء فلا ترى الأشياء على حقيقتها. حلاف في بعض الناس، ونحن ذكرنا هذا في مرات في تدبرنا، يحلف كثيرا وهي من الصفات المنهي عنها، ويعتقد أنه كلما ازداد حلفا سيصدقه الآخرون. والقرآن ينهى عن هذه الصفة. ما يجعلك صادقا ليس أنك تحلف كثير ولا كثير الحلف، لا،
ولا كثير القسم وتقسم كثيرا. ما يجعلك صادق شيئا آخر سيأتي عليه القرآن في سورة القلم. قال ولا تطع كل حلاف مهين. لماذا جاء بذكر هذه الصفة العظيمة؟ لأنك أنت كل إنسان يمشي في طريق الإصلاح ورسالة القرآن سيعرض له أشخاص هؤلاء هي مواصفاتهم، كثيري الحلف والقسم بالله. ولذلك من أكثر الصفات التي ينبغي للمؤمن أن يتجنبها في حياته كثرة الحلف والقسم. بعض الناس على الطالعة والنازلة اعتاد لسانه على هذا، ليس بالصفة التي ينبغي أن تكون في الإنسان المؤمن. قال مهين، رغم عن أنه هو كثير القسم والحلف، ولكن هو ماذا؟ على كثرة حلفه هذا الإنسان مهين، ليس له مكانة ولا منزلة. والعجيب القرآن اختار الكلام والكلمات والأوصاف بدقة عظيمة، لأنه سيأتي بعد ذلك صفات من المواصفات التي ينظر فيها الناس إلى هذا الشخص ولا يرونه مهينا أو حقيرا بينهم. صحيح ذكرت كثير من كتب التفاسير أن هذه الآيات نزلت في الوليد بن المغيرة، ولكن الآيات عامة، هاي من قواعد التدبر في كتاب الله. ولكن الوليد بن المغيرة اللي هو كان مهينا في قومه، هو كان من كبار سادات قريش، رجل مكانه، إذا دخل للمجلس قام أهل المجلس جميعا وقفوا له احتراما وتقديرا لرفعة شأنه ومكانه. القرآن يأتي عليه ويقول مهين. ما قيمة أن يكون الإنسان رفيع الشأن بين الناس مهينا عند خالقه عز وجل الذي هو به أعلم؟ سنأتي عليها. وتتوالى الصفات. قال هماز مشاء بنميم، الصفات القبيحة التي لا ينبغي لأي إنسان يرفع رسالة القرآن أن تكون فيه أو أن يكون له أحد به هذه المواصفات. والقرآن على فكرة هنا ليس فقط الكلام موجه لأصحاب الرسالات، لأصحاب المكانات في المجتمع كذلك، الناس الذين يأخذون لهم بطانة من حكام وأمراء وسفراء ووزراء وغيرهم وأصحاب المكانة في المجتمع. إياك أن يكون أحد من بطانتك فيه واحدة من هذه الصفات. تدبروا القرآن كيف يقيم الحياة الإنسانية ويقومها ويعيد الأمور لنصابها. لأن بعض الناس لما يجي يريد أن يختار له بطانة يعني يقربه. يعني لماذا سميت بطانة؟ مثل بطانة الثوب، تلتصق بالثوب، فمن يقربه إليه يبحث له في مواصفات. القرآن يعطيك المواصفات. لما تحب تقرب شخص انظر مواصفات الشخص الذي تريد أن تقترب منه وتطيعه. إن قال ولا تطيع كلام وتسمع كلام من؟ إذا كان في هذه الصفات لا تطيعه. هماز كثير الهمز، والقرآن يحمل حملة شعواء على أولئك الذين يهمزون. والهمز طبعا ليس فقط خاصة في زماننا زمن التكنولوجيا، ما أصبح فقط بالحركات والإشارات، فيه استخفاف بالآخرين، فيه إهانة للآخرين، فيه تجني على الآخرين، فيه احتقار للآخرين لأي سبب من الأسباب المختلفة. بعض الأشخاص يقول الكلمة كما قال ذكر عن نبينا عليه الصلاة والسلام في مواضع مختلفة، يقول الكلمة أو يؤشر الكلمة الحركة بيده لا يعمل لها حساب، وهي قد تهوي به بعيدا في الرذيلة والبعد عن الله سبحانه وتعالى، وليس فقط في السيئات. القرآن وضع ضوابط للغة الجسد، فاللغة التي فيها إهانة وهمز ولمز بالناس لا ينبغي أن تكون. الإشارة، تدبروا أي عظمة في هذه المبادئ العظيمة.
طيب لماذا القرآن استعمله؟ لأن أيضا الوليد كما ذكر الوليد بن المغيرة وغير الوليد بن المغيرة من كفار قريش كانوا يهمزون ويسخرون ويستهزئون بنبينا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم وبمن يتبعه أيضا، فيأشرون ويستعملون لغة الجسد ولا تكفيهم لغة العبارة، والقرآن جاء ليهذب هذه اللغة. فأنت تخير من تطيع وتطاوع. وهذا على فكرة مقومات الصحبة هذه ليس فقط للبطانة وليس فقط خطاب محصور فقط بنبينا الكريم عليه الصلاة والسلام في سورة القلم، هاي مواصفات عظيمة. هذا دستور اختيار الصحبة. إذا كان لك صاحب لسانه متبرئ منه كما يقال، ولغة الجسد عنده تعبانة، مستوياتها تعبانة، لا تصاحبه ولا تطع. قال هماز مشاء بنميم، يمشي بين الناس بالنميمة. كلما أردت أن تبيع خبرا من الأخبار ضعه في فيه فإذا به انتشر. هماز مشاء بنميم، يمشي بالنميمة بين الناس. ما عظمة هذا القرآن! وللأسف كثير من الناس وبما فيهم أحيانا بعض المسؤولين قد لا يختار من يقترب من إلا يحرص على ذاك الإنسان الذي ينقل له أخبار الآخرين. من المواصفات التي يحرص عليها في من يقربهم أن ينقلوا له أخبار الآخرين عنه وما يقولونه عنه. والقرآن يأتي فيذم ويقول هماز مشاء بنميم، لا تطع. طب ما هو ده يبصرني، يفتح عيوني. نحن هكذا نقول، ليس كذلك؟ فلان يريد لي الخير، ينقل لي الكلام لأجل أن يبصرني. والقرآن يقال هماز مشاء بنميم، قال فلا تطع المكذبين. شيء عجيب. ما هذا الكتاب العظيم الذي كأن النظرة التي نعيشها اليوم ابتعدت كثيرا عنه، فعلا ابتعدت عنه. نحن نبحث عن من ينقل إلينا الكلام بعض الأحيان، والقرآن يقول لي إياك أن تقترب من الذين ينقلون إليك الكلام. طيب وماذا حين لا ينقل لي الكلام؟ لا يسووا لا يعملوا لكذا، أنت في كنف الله ورعايته. كيف يدافع عنك؟ هو كيف يدافع عنك؟ عليك أن تتخلق بهذه الأخلاق. بعد قال مناع للخير معتد أثيم. تدبروا في المواصفات. ومناع للخير ليس فقط المال، لا، كلما رأى باب خير يريد أن يفتح لأحد سده عنك. فإذا قلت له يا فلان دعنا نذهب نزور فلان أو نعطيه أو نجامل أو كذا، أو ربما هو في حاجة ونتصدق عليه أو نكرمه أو نساعده، يقول لك لا، أنت لا تعرف فلان عنده كذا وكذا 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 وكذا، أنت لا تعرف ماذا يدور حولك. كلما أرادت يدك أن تمتد بالخير لشيء منعها، كلما أردت أن تفتح باب خير سده وأغلقه في وجهك. أي صداقة هذه؟ أي بطانة هذه اللي تريد أن تقربها أنت؟ كلما جئت تريد حتى أن تجلس مجلسا فيه خير أو ذكر لله عز وجل صدك عنه وأغلق الباب في وجهك. هذه بطانة هذه تقرب؟ انظر من تصادق، انظر من تصاحب، انظر من تقرب. تدبروا في آيات القرآن وهي تكلمنا عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولكل الناس، ليس فقط نبينا. القرآن ليس لنبينا الكريم فقط عليه الصلاة والسلام. قال مناع للخير بكل أشكاله وصوره. والعجيب أن هذه المواصفات بينها تلازم. يعني الإنسان اللي يمشي بين الناس بالنميمة وينقل لك الكلام السيء عن الآخرين، طبعا لما تريد تقدم أو تفتح أي باب خير للآخرين سيسده عنك.
وكلما أردت أن تنفع أحدا من الناس أتاك بقائمة طويلة عريضة فيها عشرات الأسباب التي ينبغي أن تقف بينك حائلا وبين الوصول بخير إلى أحد منهم. إشكالية خطيرة، وللأسف هي سائدة في زماننا وواضحة منتشرة. إذن المواصفات التي ينبغي أنت أن تسلك في حياتك أولئك الذين لا يمنعونك عن خير تريده، يمنعوك عن شر صحيح، ولكن لا يمنعوك عن خير. قال مناع للخير، بعد معتد أثيم. اعتداء سواء كان بالقول أو بالإشارة أو بالفعل أو بكل الأشكال المختلفة، ومنها ما ذكرناه قبل قليل في البداية لما قلنا بعض الناس لا يكتفي برد الكلمة بالكلمة ولا الإساءة بإساءة، الإساءة ب10 والكلمة ب20، جبل على حب الانتقام ويعتقد أن هذا هو الثأر لنفسه. قال معتد أثيم. لماذا أثيم؟ أعظم ما يسوقك في الإثم هو الاعتداء على الآخرين. لا شيء يوقعك في الإثم كالاعتداء على الآخرين. الحل من أعظم الحصانات في حياتك أن لا تعتدي على أحد، لا تعتدي على أحد، لا بكلمة لا بإشارة لا بهمز لا بلمز. إياك والاعتداء على الناس في أعراضهم، في أنفسهم، في أموالهم، في غيبتهم، في حضورهم. لا تعتدي على أحد. الاعتداء وما هو الاعتداء؟ تتجاوز الحد، تتجاوز الحق، حد الحق الخط. إياك والاعتداء على الناس. أكثر الناس وأشدهم فقرا يوم القيامة وإفلاسا أولئك الذين يأتون وقد حملوا بأوزار الاعتداء على الآخرين فما تركوا أحدا في حاله. ذاك شتموه وهذا سبوه وذاك اغتابوه وهذا نقلوا عنه نقلا سيئا ما تركوا شيئا. طيب لو وقفنا نحن في هذه الحالة وقلنا نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام كم من هؤلاء اعتدى عليه؟ لماذا القرآن لا يفتح المجال لرد الاعتداء؟ هو قال في آيات أخرى عن الاعتداء، قال فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، في مجال القتال والدفاع عن النفس، ولكن ليس في مجال السب والشتم. فأنت ما مصرح لك حين يشتمك أحد أن ترد عليه بالشتيمة، ولا إن سبك أن تسبه، ولا إن قذفك أن تقذفه. شوف رفعة القرآن، وإنك لعلى خلق عظيم. هذا الخلق العظيم. قال عتل بعد ذلك زنين. أكثر الأقوال أن العتل ضخم الجسم. صحيح التفاسير لأنها وقفت طويلا عند السبب أن هذا هو الوليد، فقالت الوليد كان فيه شيء من قبح الصورة الشكل، ولكن واقع الآيات أن العتل ممكن أن يكون الضخامة، شيء له ضخامة، مكانة، قوة في الجسد. هل هذا من باب السياق، من باب الذم هنا في هذا المجال؟ لا لا لا، ولكن من باب إعطاء مواصفات، خاصة وأن القرآن في سورة المنافقون على سبيل المثال قال وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم. جسمه كبير ضخم، عنده قوة وعضلات وكل شيء. القرآن ماذا يريد مني من كل هذا؟ القرآن العظيم يريد أن يلفت انتباهي أن القضية ليست بالمظهر الخارجي. مسألة مو مسألة شكل، ولا مسألة قوة في بدن، ولا مسألة مظهر خارجي. عتل بعد ذلك زنيم. زنيم على أكثر الأقوال ليس فقط أنه هو يعني لا ينسب للقوم ما ينسب لهم والقضايا المتعلقة بالنسب أو الأصل أو الحسب، لا، ولكن هو نوع من أنواع الدناءة في الخلق. دناءة في الخلق جعلته زنيم، جعلته يلصق بالناس وبالتالي سيلصق به ما ليس فيه. زنيم من نوع من أنواع الافتراء على الآخرين، يلصق بالآخرين ما ليس فيهم. ثم جاءت المواصفة العجيبة
اللي بدأ أول مرة بالمواصفات اللي تذم، ثم جاء بمواصفة غريبة كأنها في موقعها. قال أن كان ذا مال وبنين. كل مواصفات الذم قدمها القرآن أول مرة، ثم ختم فقال أن كان ذا مال وبنين. هذا الشخص اللي في كل هاي المواصفات القبيحة له رفعة ومكانة في المجتمع، صاحب أموال، والأموال شتى أنواع الأموال، مال كاش، حسابات في البنك، عقارات، صاحب عقارات ممكن، صاحب مزارع ممكن وبساتين كما ستأتي أصحاب الجنة، صاحب أطيان ممكن. بمعنى آخر من الوجهاء في الدنيا. وبنين، لماذا البنين؟ العزوة، القوة المعنوية، قوة العدد. إذن هذا إنسان ليس كما صوره القرآن في المواصفات الأولى، هذا في نظر الناس ذا مال وبنين. لماذا القرآن قدم الصفات الذم على الصفات الأخرى التي يراها الناس منه؟ الناس ترى الظاهر، كل ما يعرفون عن مواصفات هذا الشخص أنه ذا مال وبنين، ولكن مع أنه ذا مال وبنين القرآن قدم المواصفات اللي كانت قد ذكرها التي لا تعني شيء فيما وصفه الناس بعد ذلك، ليدلل إنه ما قيمة أن يكون الإنسان ذا مال وبنين وله حظ أو نسبة من هذه المواصفات الفظيعة التي ذكرها القرآن العظيم. سيرتفع شأنه؟ أمواله سترفع شأنه؟ لا. العدد والعدة والمكانة سترفع شأنه؟ أبداً. لذلك القرآن عقب عليها فقال إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. طيب والمكانة الاجتماعية والمال والبنين والدنيا؟ قال سنسمه على الخرطوم. تدبروا معي في دقة الكلمة القرآنية. طبعا سنسمه على الخرطوم من إعجاز الآيات في القرآن هذه الكلمة. خرطوم يطلق ويراد به الأنف الذي هو أعلى شيء في الإنسان، ولذلك نحن حتى في سياق الكلام نقال فلان يأتي رغما عن أنفه، هذا أعلى شيء في الإنسان. والقرآن يقول سنسمه على الخرطوم، سنجعل له وسم وإشارة حتى يعرف بها بين الناس يوم القيامة. طيب لماذا يسمه على الخرطوم؟ كان يتعالى في الدنيا بأي شيء بالنعم التي أعطاها الله سبحانه وتعالى إياه، المال والبنون، كان يتباهى ويتفاخر بها. والقرآن لا يريد تلك المواصفات، لا يريد أن يكون مركز اهتمام الإنسان في حياته ومحور اهتمام بين الناس أمواله وأطيانه وعقاراته وما يمتلك، لأن ليس هذا هو الذي يجعل. ولذلك نحن حتى في زماننا نقال فلان يشار له بالبنان، تعرف من هذا؟ هذا أغنى رجل في كذا، هذا أكثر إنسان يمتلك عمارات وأطيان وكذا وكذا. ليست هي هذه المقاييس، وليست تلك هي المقاييس التي تجعل أنت تطيع هذا من الناس. وهي هنا الكلمة التي قلناها تأتي في سياق الكلام عن من يتولى القيادات في مختلف الأماكن، سواء كانت قيادات رسالية مثل قيادة القرآن والمجتمع أو أي نوع من أنواع القيادات، لا تجري وراء المقاييس الفارغة التي أسقطها القرآن. القرآن أسقطها، أن كان ذا مال وبنين أسقطها، لا تهم. ما الذي يجعل الإنسان لديه قيمة حقيقية؟ أخلاق. ولذلك أول ما بدأ قال إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. ما موقفه من القرآن؟ هاي مواصفة جديدة من المواصفات. أنت حين تصاحب أحدا أو تقرب أحدا أو تؤثر أحدا من الناس أو تسمع لكلام أحد وتقربه، بمعنى آخر مستشارك. ما هي مواصفات مستشارك؟
ما موقفه من القرآن؟ إذا قال لك عن القرآن أساطير الأولين، قد يقول قائل، ونختم بهذا، ما ظل أحد في الدنيا اليوم يقول عن القرآن أساطير الأولين؟ لا فيه. لما توصف أحكام القرآن بأنها لا تصلح لهذا الزمان، وأنها أحكام رجعية، وأن تعاليم هذا القرآن وتشريعات هذا القرآن ليست لهذا الزمان، ما تصلح، هاي مال زمان أول، مال زمان أجدادنا. هذا معناته أساطير الأولين. ما معنى أساطير الأولين؟ هي فقط تعني أنه ما قاله قريش أنه أساطير الأولين؟ لا، هم لما وصفوا القرآن، والقرآن دقيق في الكلمة، اختارها لأنها هذه الكلمة أساطير الأولين عابرة للأزمنة. هذه الكلمة عابرة للأزمنة. الآن كثير من الناس لما تيجي تقول له عن القرآن يقول لك بعد الصراحة يعني لا تقول لي قال الله وقال الرسول، يعني ما عليه، يعني هذا في الدين احنا الحمد لله متدينين وجاينا رمضان، والله بنروح للعمرة ونعتمر عمرة رمضان وبنصلي ونصلي 20 والقرآن وبنختمه، وش تريد بنسوي، وصدقات وبنتصدق. هو ليس أنت الذي تريد ولا أنا الذي أريد، الله ماذا يريد منك. لكن لما تجي عند القرآن وتقول له أحكام القرآن يقول لك يعني بعد أنت تعرف الحين ضغوط. ما هذا الذي يصفه لنا القرآن في سورة القلم غير الضغوط؟ ألم تشكل تلك هي الضغوط على نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام، ضغوط بالمداهنة وضغوط بالترهيب. ألم تشكل عليه ضغوط؟ طيب كيف خاطبه القرآن؟ قال فلا تطع المكذبين. طيب والضغوط ماذا أفعل بها؟ أنت لن تفعل بها شيئا، سيفعل الله بها ما يريد. أنت المطلوب منك أن تفعل فعلك مع هذا القرآن. تدبروا في الكلمة. فإذا كان من تستشيره يقول لك عن القرآن أساطير الأولين ورجعية وأحكام رجعية ومال زمان أول، هذا تثق به وتجعله مستشارا لك؟ هذا هو الذي سيشور عليك؟ بما سيشير عليك إذا هو لا يعرف يشير على نفسه بشيء؟ لو كان فيه خير لأدرك أن هذا القرآن العظيم ما كان له أن يوصف أساطير الأولين، إن هو إلا ذكر. وتدبروا معي في الكلمة التي ستأتي بعد ذلك، آخر سورة القلم قال ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. تدبروا في المقارنة، أساطير الأولين والقرآن يقول ذكر للعالمين. هذا عزة شأن هذا القرآن، هذا رفعة شأن، هذا يرفع على الرؤوس ويوضع في الصدور ويحفظ في القلوب ويطبق في الواقع لأجل أن يرفع، وهو مرفوع عند الله وسيرفع. ولكن السؤال يبقى، أنت ما هو دورك؟ نقطة مهمة في حياتنا اليوم، ماذا تقول عن القرآن؟ كثير من الناس الآن هذا قد لا يقولها بشكل صريح مباشر، ما يستحي لأن ما يصير حرام، يعني يقول يشعر بها نوع من الإثم فلا يقول عن القرآن أساطير الأول، الحمد لله. ولكن يقولها ليل نهار حين لا يطبق القرآن، حين يدير ظهره لكتاب الله ولتعاليمه ولشرعه، فلا يحل فيه حلالا ولا يحرم حراما ولا يجدد فيه أمرا ولا يقيم لنهيه ولا لشرعه أمرا. ماذا تقول عنه؟ إشكالية خطيرة في حياتنا تعالجها سورة القلم التي تنتهي عند ذاك الوعيد سنسمه على الخرطوم. بمعنى آخر، اترك عنك، ماذا سنفعل به ليس هنا في الدنيا، الذي سيفعله الله به هناك. طيب وأنت امشي في طريقك، سر في دربك، اشتغل بدعوتك لله سبحانه وتعالى وبهذا الكتاب العظيم. ما يقوله هؤلاء وما سيقوله لا تحتاج أن تكمم فيه أفواه، تحتاج أن ترفع فيه فقط رسالة القرآن في نفسك وحياتك
تدبروا معي كيف يعالج القرآن هذه المعالجات التي تأتي وكأنها في عمق الحدث وفي عمق الواقع وعمق المجتمع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.